السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا ابطال؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة. في اليومين اللي فاتوا ظهر موقع ويتس، واللي ما يعرفش الموقع ده فببساطة انت بترفع له 10 صور مثلا ليك، وهو بيعمل منك موديل ذكاء اصطناعي، وتكتب اي برومت انت عايزه ويحول صورك لصور احترافية. وده نفس الشيء اللي بيعمله فريبيك، بس الخاصية دي في فريبيك مدفوعة، لكن موقع ويتس مجاني. فاحنا في الفيديو ده هنعمل مقارنة بين الموقعين عشان نشوف مين فيهم احسن، المجاني ولا المدفوع، وايه الفروق ما بينهم. انصحك تتابع الفيديو للاخر عشان ما يفوتكش حاجة. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. يلا مش هطول عليكم، انا محمد جادو ودي قناة جادو جرافيك. نخش في الموضوع على طول. دلوقتي هنعمل الموديل على فري بيك، هنختار نيو كاركتر وهندي للموديل بتاعنا اي اسم وليكن جمعة، وهنختار ذكر، ونعمل ابلود للثمان صور اللي انا مجهزهم عشان يتدرب عليه. وبعد كده هنختار كرييت كاركتر، مع العلم ان متاح عندي لحد 10 شخصيات الذكاء الاصطناعي يقدر يتدرب عليهم، بينما موقع ويتس اخرج 7 موديل بس. دلوقتي فري بيك هيعمل تريننج للموديل، هي ما بتاخدش وقت كبير لحد ما، وهنعمل برضو نفس الشيء على موقع ويتس عشان يبقى معانا موديلين بنفس الصور بالظبط، ونشوف مين فيهم هيطلع النتائج اقوى. هنفتح موقع ويتس عشان نعمل ترين موديل، وهنسميه برضو جمعة، ونعمل ابلود لنفس الثمان صور بالظبط. دلوقتي موقع ويتس بيرفع الصور وبيجهز لنا الموديل الخاص بيه، وهو برضه ما بياخدش وقت لحد ما. خلص اهو، وبقى عندنا دلوقتي الموديل جاهز. هنجرب الاول المدفوع ونبدا بفري بيك. هنختار ونعمل اسم الموديل بتاعنا اللي هو جمعه، ونعمل بيست البرومت اللي عندنا. وفي هنا اوبشن الاي اي برومت ان هو يحسنه بالذكاء الاصطناعي. نختار الستايل فوتو والافكت وايت شوت، وبعد كده هنختار المقاس يكون سكوير 1:1، وبرضه متاح عندي ان انا اقلل او ازود عن 4 صور، ونعمل جنريت. ودلوقتي انا حرفيا مش مسرع الفيديو عشان خاطر اوريك ان فريبك حرفيا ما بياخدش ثواني وبيكون جهز لنا الصور. ودولت اول 4 نتائج، وزي ما انتم شايفين النتائج جميلة جدا جدا جدا، ومش محتاج ان انا اتكلم، انتوا شايفين بنفسكم. تمام. دلوقتي خلينا نروح بقى لموقع ويتس ونعمل فيو موديل، وبعد كده create image عشان برضو نعمل نفس المقاس ونفس الموديل بالظبط ونفس البرومبت، نفس كل حاجة حرفيا، ونعمل generate ونشوف النتيجة اللي هو هيطلعها لنا. مع العلم ان انا مسرع الفيديو لحد 20 مرة ضعف. الموضوع هنا بطيء شوية او بطيء شويتين بصراحة عن فريبك، بس دي النتيجة اللي هو مطلعها لنا، وبصراحة النتيجة جميلة جدا جدا جدا، وقريبة قوي للنتائج اللي احنا طلعناها على فريبك. هو اي نعم في شوية اختلاف في اللبس وفي المنظور بتاع الصورة، بس النتيجتين جمال بصراحة. هنعمل دلوقتي جنريت ل4 صور كمان على فريبك. وحرفيا انا مش مسرع الفيديو ده، سرعة الفيديو الطبيعية عشان اوريك ان فريبك حرفيا ثواني معدودة وبيكون طلع النتائج. دولت 4 نتائج تانيين، وبصراحة انا شايف نتيجتهم كويسة جدا. نفس الكلام، نتيجة جميلة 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 بجد، يعني ما شاء الله. النتائج كلها كويسة بصراحة، وما فيش عليها غبار، سواء اللي طلعناها في الأول أو سواء اللي طلعناها في الآخر، ولحد ما قريبين من بعض. طب هنيجي دلوقتي على موقع ويتس ونعمل جنريت تاني لنفس البرومبت، ونشوف المرة دي هيطلع لنا نتيجة عاملة ازاي. طبعا زي ما انت شايف انا مسرع الفيديو، وبرضه هو بياخد وقت حرفيا رهيب. والحمد لله اخيرا ربنا نفخ في صورته وطلع لنا النتيجة، وهنشوف مع بعض هي عاملة ازاي. هي بصراحة كويسة، يعني بصراحة النتيجتين اللي طلعهم رغم ان هما كده بس بصراحة جمال جدا. طب ما تيجي دلوقتي نخش على فري بيك ونغير البرومت اللي عندنا لبرومت تاني، ونعمل جنريت ل4 تانيين. ودي النتائج اللي طلعت، وبصراحة النتائج جميلة جدا، الصورة دي ممتازة الصراحة. تمام. ولو جينا عملنا على موقع ويتس غيرنا البرومبت لنفس البرومبت اللي احنا كتبناه في فري بيك، هنشوف دلوقتي النتيجة اللي هو هيطلعها لنا. وانا مسرع الفيديو لاحظت ان جالي مسج بالايرور، في حصل ايرور اثناء الجنريت، فلغيتها ورجعت تاني لقيته لسه برضه بيعمل جنريت، لقيت الايرور ظهر تاني. فاهمني؟ بس الحمد لله ربنا نفخ في صورته برضه وطلع لنا الصورة. لو جينا قارنا الصورة دي بالصورة اللي فري بيك مطلعها لنا، انا حاسس ان فري بيك احسن. تمام. ممكن نعمل 2 كمان برضه من على فري بيك، بص بدوسة زرار.
يعني هو النتائج قريبة من بعض، بس فريبك بيقدم لك صور اكتر و... وفاهم وتنوع في الصور، فديت تعتبر ميزة. وبعدين احنا لو جينا مثلا وقارنا ما بين الاتنين من حيث الصور اللي هو مطلعها لنا، فهتلاقي الاتنين قريبين من بعض، وطبعا يعتبر ما فيش حد احسن من التاني. لان لو جينا الارض الواقع الاتنين شغالين بنفس المود وهو فلكس 1.0. تمام. وفي حاجات اعلى من كده 1.1 مثلا، بس دوت بيلغي لك الكاركتر ده، ما ينفعش تستخدم معاه كاركتر. لو جيت واخترت الكاركتر تاني هتلاقيه رجع لفلكس 1.0. لو خدت بالك دوت نفس المود بالظبط اللي موجود في موقع ويتس. خد بالك كده في موقع ويتس هتلاقي ان الموديل اللي مستخدم برضه فلكس 1.0. فاهمني؟ فكده كده النتائج اللي هتطلع هنا هي نفس النتائج اللي هتطلع هنا. فاحنا ممكن نختصر من خلال التجربة البسيطة دي ايه عيوب ومميزات كل موقع فيهم. اول حاجه فريبيك مدفوع، انما ويتس ببلاش. عدد الصور في فريبيك بيوصل لحد 12 صوره في المره الواحده، ويتس بيعمل صوره واحده بس في المره الواحده. طبعا فريبيك من حيث السرعه فهو سريع جدا، ويتس بطيء شويه. الموديل فريبيك بيعمل 10 شخصيات، انما ويتس بيعمل لحد 7 شخصيات. وفي مميزات تانية برضو عندك، مثلا في موقع ويتس ان هو يقدر يعمل الصوره اللي انت انشأتها يخليها لك فيديو. هنشوف ازاي مثلا. طبعا عملية تحويل الصورة لفيديو هي بتاخد تقريبا حوالي 5 دقايق، بس النتيجة اللي بتطلع بصراحة بتكون مرضية جدا. وزي ما انتم شايفين النتيجة فعلا جميلة قوي. وطبعا الميزة ديت مش موجودة في فريبك، بس طبعا جوه فريبك في مميزات تانية كتير، تعالى برضو نتعرف عليها. اول ميزه موجوده معانا جوه فريبيك هي الاكس باند، وان انت تكمل بقيه التصميم باستخدام الذكاء الاصطناعي. طبعا موجوده في الفوتوشوب وفي مواقع تانية كمان بتقدمها، بس فعلا النتيجه اللي بيقدمها فريبيك بتبقى فعلا ممتازه. دي اول نتيجه هو طلعها لنا. ممكن نجرب نعمل عينه تانية كمان. تمام. ودي النتيجه التانية ممتازه جدا، سواء النتيجه الاولى او النتيجه التانية، الاتنين جمال. انا هختار التانية. تمام. ومن هنا تقدر تعمل لها داونلود بي ان جي او جي بي جي، او ممكن نعمل لها حاجه تانية اب سكيل. ودي الميزه التانية موجوده معانا، بس عايزك تركز قوي. الاب سكيل، لو انا دلوقتي عملت الاب سكيل وهو على السطل اللي هي اول حاجه، هو هيعمل اب سكيل للصوره، هيكبر حجمها وهيظهر التفاصيل وكل الكلام الجميل ده، وهيحافظ برضه على معالم الوش. تمام. بس هيفضل يعني مع الاب سكيل مش اقوى حاجه. تمام. يعني احنا ممكن مثلا نبص كده. تمام. هتلاقي ان هو الشجر، الطياره، الجاكيت، ملامح الوش بتاع، يعني تمام، حسن الصوره شويه والنتيجه كويسه، ما انكرش حاجه زي كده. وبرضه ممكن نعمل لها داونلود وهنلاقي النتيجه كويسه. انما لو جينا هنا عند الفيفيت ودوسنا على اب سكيل، فاحنا حرفيا هنشوف نتيجه خيال. اتفرج يا معلم. طبعا قمة الجمال في التفاصيل اللي موجودة عندنا في الصورة، من أول الشجر والطيارة والجاكيت اللي هو لابسه وكل حاجة. حرفيا الصورة نقلها في حتة تانية بتفاصيل مرعبة. العيب الوحيد اللي أنا زي ما قلت لك عليه إن هو بيضيع ملامح الوش. فاهمني؟ بس حرفيا بقية التفاصيل لا، بتبقى شكلها روعة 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 يعني. وفي ميزه كمان موجوده واللي انا استغربت من النتيجه بتاعتها، والباك جراوند ريبليس. تمام. بترفع له صوره وتقول له بدل لي الباك جراوند دي بالباك جراوند دي، بس انا عايزك تركز قوي. شايف الصوره اللي انا مستخدمها دي؟ قلت له بدلها لي، يعني بدل لي الباك جراوند بالصوره دي مكان دي. تمام. انما النتيجه اللي هو طلعها بصراحه دي حاجه انا ما توقعتهاش نهائي. بص طلع ايه. تقول لي ازاي؟ اقول لك مش عارف. يعني ما هو المفروض ان هو كان يبدل، يعني انا ارفع له باك جراوند ويبدل دي مكان دي، انما النتيجه اللي طلع لي دي انا مستغرب منها بصراحه. تمام. وفي طبعا الباك جراوند اللي هي الريموف باك جراوند. تمام. يطلع لك الصوره الشفافه على الداونلود على طول، والنتيجه بتاعتها برضو بتبقى ممتازه جدا، والقص جميل بصراحه. وخدت بالي برضو ان جوه موقع فريبيك تقدر تحول اي صورة عندك لفيديو. هتختار سيلكت وتحدد الصورة اللي انت عايز تحولها لفيديو، بعد كده تعمل كرييت فيديو. تمام. وهو تلقائي هيعمل لك البرومت بتاع الصورة بالاي اي، هيولده لك اهو. وفي بعض المميزات التانية، وفي برضو ان انت تقدر تحسن البرومت اللي هو مطلعه باستخدام برضو الذكاء الاصطناعي. تمام. ولو خدت بالك عند الحتة بتاعت افكتس، تمام، في افكتات كتيرة بتحدد الحركة بتبقى عاملة ازاي. انا ما اخترتش ولا افكت الصراحه، وهشوف هعمل جنريت واشوف النتيجه اللي هو هيطلعها لنا. مع العلم ان الموقعين الى حد ما بصراحه بياخدوا وقت. يعني ده بياخد 5 دقايق عشان يحول الصوره لفيديو،
وموقع فريبك برضه بياخد حوالي نفس ال5 دقايق عشان يحول لك الصورة الفيديو. دلوقتي هو خلص وهنشوف النتيجة اللي هو طلعها سوا. تمام. فدي النتيجة، وبصراحة انا مستغرب مش فاهم يعني هو ايه ده؟ يعني ايه الحركة دي؟ مش فاهم يعني. حاسس لا ان في حاجة احسن. طبعا ممكن نكون لو كنا استخدمنا افكت معين كان هيطلع النتيجة احسن من كده، بس ما نكرش النتيجة كويسة وشغالة. ولو خدنا بالنا برضو جوه موقع فريبيك في مميزات تانية كتير، تنشئ صورة أو تنشئ فيديو، أو تعيد تصميم الصورة باستخدام الذكاء الاصطناعي، أو تحول من سكتش لصورة. وفي ميزة الأب سكيل والإكسباند والريتاتش والريموف باك جراوند. فحرفيا موقع فريبيك جبار، جواه مميزات كتيرة جدا جدا جدا. ايه الخلاصة؟ بص، لو عايز تتدرب على الذكاء الاصطناعي تعمل موديل بشخصيتك وتشوف النتائج، فانا هنصحك بموقع ويتس، لانه مجاني وبيستخدم نفس الموديل وهو فلوكس 1.0، ويقدر يعمل لك فيديو برضه من الصورة، وبشكل عام هيفيدك في شغلك ويرفع مستوى التصميم. لكن لو عايز تاخد التجربة كاملة وتوفر وقتك وتعمل نتائج اكتر وبرضه تستفيد من المميزات التانية، فانا اكيد ارشح لك موقع فريبيك، لان بجانب كل المميزات اللي احنا ذكرناها في الفيديو، فالموقع تقدر تحمل من عليه ملفات مدفوعة تنفعك في شغلك سواء فيكتور او بي اس دي. واصلا عندي احساس ان موقع ويتس هيبقى بفلوس قريب، لان عليه ضغط كبير جدا واحيانا بيهنج وما بيرضاش يطلع النتائج. ولو عايز تشترك في موقع فريبيك بسعر كويس فبعت لنا رسالة على الرقم ده وهقول لك الاسعار. وبرضه متوفر اشتراكات ادوبي سنويه كنت اعلنت عنها قبل كده، مستقره جدا وبسعر جميل، والحمد لله ناس كتير اشتركت في الخدمه من داخل وخارج مصر، هم يشهدوا باستقرار وجمال الاشتراك وسعره المناسب. يلا مستنيك تبعت لي مسج واشوفك على خير ان شاء الله في فيديو جديد.